بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع الاحتفالات التي انطلقت احتفاء بعودة الملك، نتساءل: ما هي الإنجازات السياسية التي تحققت على الصعيد الداخلي؟ وهل يوجد برنامج سياسي أصلا؟ منذ تأسيس المملكة ونحن نعاني من عقدة التوريث الظالم التي اتسعت لتشمل المناصب الحساسة والمتوسطة. ولو سلمنا بأنه لن تحصل صراعات داخل الأسرة، فإلى أين ستؤدي سياسة التوريث؟ إلى أين ستؤدي سياسة التوريث؟ ماذا عن المعتقلين بدون تهمة أو محاكمة في سجون نايف؟ ماذا عن المعتقلين السياسيين الذين يتعرضون للتعذيب النفسي أو الجسدي؟ الملك هو من يتحمل وزر هؤلاء، فمن استرعى الذئب فقد ظلم. في سبيل رفع الظلم عن أهلنا في بلاد الحرمين، ندعو للمجاهرة بالرغبة في إسقاط الملكية. ونحن هنا لا نتوجه للملك أو الأسرة المتسلطة، فقد سبقنا أساتذة أفاضل في تقديم المطالب والمناشدات للمتنفذين، ولم تتمكن تلك الجهود من رفع الظلم عن المعتقلين. مخاطبة الظالم لم تعد مجدية، والتحرك الجماهيري أصبح الحل الوحيد لفرض التغيير وتحقيق العدالة. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. نريد أن نعتمد شعار إسقاط الملكية والترويج له في الإنترنت من خلال المواقع المستقلة أو المجانية كالفيسبوك واليوتيوب، وتشجيع الناشطين في الداخل أو الخارج وحركات التحرير والإصلاح على رفعه كمطلب أساسي لا حياد عنه. كل هذا يأتي في إطار تهيئة الظروف لنشاط ميداني سلمي والمساهمة في إنجاح جهود مجموعات أخرى تسعى للتغيير بطرق مختلفة. أجد في هذا الوقت أنسب من هذه الأبيات: فقل للمضلين باسم الهدى تواروا فقد آن أن نهتدي، وهيهات يبقى الشباب بها جريح الإباء أو حبيس اليد. سيحيا الشباب ويحيا الحمى ويثني عداة الغد الأسعد. فشق الدجى يا أخي واندفع إلى ملتقى النور والسؤدد، ولاق الردى طالبا للردى ومت في العلا موت مستشهد. فمن لم يمت في الجهاد النبيل يمت راغم الأنف في المرقد. وأعظم الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر. أخي يا شباب الفدا طالما خضعنا لكيد الشقى الأسود، ومرت علينا سياط العذاب مرور الذباب على الجلمد. فلن نخضع اليوم للظالمين ولن نستكن للعنى الأنكد. فقد آن للجور أن ينتهي وقد آن للعدل أن يبتدي. هذا، ونسأل الله أن يسدد الرمي، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.